في القدس في الضفة الغربية كل الأراضي الفلسطينية تغلي على صفيح ساخن، وإسرائيل كلها على كف عفريت بعد سلسلة هجمات وعمليات طعن ودهس وإطلاق نار أسقطت وما زالت تسقط عشرات القتلى والجرحى الإسرائيليين، إضافة لمقتل 8 فلسطينيين على الأقل برصاص الجيش الإسرائيلي في أكثف هجمات فردية يشنها فلسطينيون بمعزل عن الفصائل وتنظيماتها منذ سنين. بينما يبدو وكأن تل أبيب تفغر فاهها غير مصدقة ما يحصل، فالتحدي الأكبر اليوم في هذه العمليات الفردية استحالة التنبؤ بزمانها ومكانها ومنفذيها، وعدم القدرة على تحديد السبل الأمثل للرد عليها، ما يمس بشكل مباشر وفي الصميم قوة الردع الإسرائيلية التي باتت شبه عاجزة عن احتواء الوضع. فهي تعلم أن ملاحقة الشباك والشرطة لمنفذ العمليات وقتلهم لا يغني ولا يسمن من جوع تساقط الإسرائيليين بعمليات الفلسطينيين، خاصة مع تصعيد كبير محتمل جراء تزامن شهر رمضان مع أعياد اليهود، ما ينبئ باشتباكات دموية قد تتأتى عن اقتحام المستوطنين للمسجد الأقصى هذا العام. كل هذا وأكثر جعل رئيس أركان الجيش الإسرائيلي شخصيا ينذر بقرب شن حرب جديدة على غزة لن تكون كالتي مضت، وإن كان قد سماها أيضا حارس الأسوار على اسم سابقتها، لكنها ربما ستكون أكثر قسوة وأشد دمارا، ما ستواجهه الفصائل الفلسطينية بوابل صواريخ قد تشكل مفاجأة جديدة لإسرائيل وقبتها الحديدية جراء المدى المطور لهذه الصواريخ ودقتها وقدرتها التدميرية، ما قد يغير من موازين الحرب ويرسم أبعادا مختلفة لحرب جديدة بين غزة وإسرائيل تقترب يوما بعد يوم. عمليات الصدمة. في الضفة الغربية المحتلة أو داخل أراضي عام 1948 سلسلة عمليات الطعن وإطلاق نار والدهس تستهدف مستوطنين إسرائيليين وترديهم قتلى أو جرحى هو ليس أكثر ما يلفت في التصعيد الفلسطيني الأخير، بل أن العمليات باتت تعتمد أسلوب الصدمة، فلا أحد يتبنى ولا فصيل له يد في العملية. كل ما في الأمر أن معظمها هجمات فردية باتت تشكل تحديا لإسرائيل وتقض مضجعها، فلا تجسس ينفع للتنبؤ بالأشخاص ولا استطلاع متقدم يفيد لمعرفة الزمان والمكان. وبداية غيث العمليات كان 22 من مارس عندما قتل 4 إسرائيليين بعملية طعن في بئر السابع، وفي 27 من مارس بمدينة الخضيرة جنوب حيفا قتل فلسطينيان جنديان إسرائيليان بالرصاص وأصابوا 12 آخرين. 5 إسرائيليين آخرين قتلوا بنيران شاب فلسطيني في 30 من مارس بمدينة بني براك شرق تل أبيب وسط حي للمتدينين اليهود. وبعدها بيوم واحد على متن حافلة قرب مفترق غوش عطسيون طعن فلسطيني إسرائيليين ما أسفر عن إصابات بجروح خطيرة. ومع حلول شهر إبريل بما يتغير الحال حين حاول 3 شبان فلسطينيين تنفيذ عملية قرب بلدة عرابة جنوب مدينة جنين، لكن الشرطة الإسرائيلية نجحت بقتلهم قبل تنفيذها. بضعة أيام أخرى وتحديدا في 7 من أبريل قتل 3 إسرائيليين وأصيب 14 على الأقل في إطلاق نار نفذه شاب فلسطيني في شارع تجاري وسط تل أبيب. لماذا فشل الشباك؟ رغم أن كل العمليات الفلسطينية انتهت بقتل المنفذ، إلا أن إسرائيل تعلم تماما أن سبل الرد على العمليات بملاحقة المنفذين وتصفيتهم لن يؤدي إلا لمزيد من العمليات في ظل فشل أجهزة الاستخبارات والأمن الداخلية والخارجية بإحباط العمليات قبل وقوعها جراء عدم مركزية التخطيط لها. محد بمحللين إسرائيليين ترجيح الرد بعمل عسكري إسرائيلي واسع، رغم أنه حل لن يأتي بنتيجة فورية نظرا لعدم وجود ارتباط واضح بين المنفذين والتنظيمات الفلسطينية.
ولأن معظم منفذي الهجمات ليس لديهم سوابق ولا ينتمون إلى أي تنظيم. المحللون ذاتهم يؤكدون أنه لا يوجد حل سحري لمنع الهجمات، ما يعني أن الحلول المتبقية تنحصر في تجديد الإجراءات الأمنية عبر نشر مزيد من الحواجز الفجائية وفتح العيون أكثر على شبكات التواصل الاجتماعي ودعوة الإسرائيليين لحمل السلاح ومؤازرة رجال الأمن. فيما ذهبت تقارير إعلامية إسرائيلية للقول إن الحل المتداول اليوم في مجلس الأمن الإسرائيلي المصغر شن حربا جديدة على قطاع غزة، سواء بالقصف أو تنفيذ اجتياح كامل لاجتثاث الفصائل وتدمير بناها التحتية، بدلا من محاولة ربط العمليات بها وإيجاد الصلات معها لكشفها قبل وقوعها، خاصة وأن المنظمات الإسرائيلية باتت أصغر وأكثر محلية، إضافة لوجود أفراد يتصرفون بمفردهم أو ضمن مشورة نطاق ضيق، ما يعني أن المؤسسة الأمنية الإسرائيلية ستبقى تواجه محنة ومعضلة العمليات الفردية حتى لو نفذت اجتياحا لغزة أو مخيمات الضفة الغربية، لأن منفذ هذا النوع من العمليات قد يكون هو نفسه لا يعلم متى سينفذ عمليته وكيف، بل يترك الأمور حتى تسنح الفرصة، وبالتالي ستعجز عيون إسرائيل وعملائها أو تقنياتها التكنولوجية عن كشف رجل يريد تنفيذ عملية هو لا يعرف متى وكيف وأين سينفذها. وما زال من أشد مؤشرات فشل جهاز الأمن الإسرائيلي الشابك أن ليس كل من نفذوا العمليات غير مسجلين بسوابق أمنية، إذ إن 3 منهم على الأقل كانوا معتقلين سابقا ونجحوا بتنفيذ عملياتهم تحت أعين الشباك ومراقبته، ما سيشجع التوجه الفلسطيني العام لزيادة العمليات الفردية في إسرائيل مستقبلا، خاصة وأنها عمليات باتت لا مناسبات لها ولا ترتبط بموسم أو حدث معين. حارس الأسوار. في وقت تستعر الاضطرابات، لم يجد رئيس أركان الجيش الإسرائيلي أفيف كوخافي بدا من إصدار أوامر للجيش الإسرائيلي بالاستعداد لعملية حارس الأسوار 2، حيث استغل كوخافي لقاءه بقيادات الجيش في مدينة تل أبيب ليوجه إلى احتمال شهر أو أكثر من حالة التأهب والاستعداد لعملية حارس الأسوار 2 في محاكاة للحرب التي شنتها إسرائيل على الفصائل الفلسطينية المسلحة في قطاع غزة في مايو الماضي، إذ أسمت العملية العسكرية حينها اسم حارس الأسوار، ما أسفر عن مقتل أكثر من 250 فلسطينيا و13 شخصا في إسرائيل. ولم يخفف كوخافي مخاوفه من إطلاق صواريخ من حركة الجهاد الإسلامي في غزة بعد مقتل 3 من عناصرها خلال تبادل إطلاق نار مع الجيش الإسرائيلي في الضفة الغربية، قبل أن تأتي ردة فعل الجيش بما يتسق مع توجيهات رئيس الأركان، حيث دخلت القوات الإسرائيلية في حالة استنفار قصوى مع نشر بطارياته الدفاعية وتجهيز منصات إطلاق الصواريخ، إضافة لتنفيذ طلعات تدريبية تحاكي قصف غزة، حيث بات الجيش الإسرائيلي بحسب إجماع قادته مستعدا لأي تصعيد على مختلف الجبهات، سواء على جبهات غزة ولبنان وسوريا وحتى سيناء، خاصة فرقة غزة التي باتت جاهزة لاجتياح غزة بريا في حال تفاقم الأوضاع خلال شهر رمضان وعيد الفصح اليهودي.